زايد الحديث، انا كنت dégourdi وما لوحتش كلام بوك ورا ظهري. قال لي قبل ما يموت: يا تيجاني، عينك على اخواتك. حطيت عيني ووذني ومخي حرقته وعملت المستحيل باش تمشي امورك. وكفويا اليوم تضحك عليا خلق ربي في المعمل اللي هزيته بيدي وسنية وطيحت فيه صحتي. تخوني وتجيب لي ال touriste ود البارح يبربش في الحسابات، سارق نتاع سيادتك. انا ما هكا. ما قلتش هالكلام، اما المعمل اموره ماهيش ماشيه، ولا ما يلزمش قلبي يحرقني عليه زاده. قلبك حرقك عليها، تجيب لي ود الناس وتحشي له خشمه في الحسابات. الواه فاش قام؟ خالي، مش حكينا فيها الحكاية هذيا وفهمتك؟ وانا ماني قلت لك زاده خليني بيني وبين امك. فيق على روحك، فيق قبل ما يهزك الواد. كان عطى ربي راهو زيتنا في دقيقنا وما يدخلش البراني بيناتنا. وولد الناجي كان نفع راهو نفع اخواته واللي طيشهم على طول يدي توا قداش من عام. مش انت اللي جاية من تالي وطامعه فيه. وبيناتنا هو الراجل، ويا ليتني عملت كيفه ولا ريت النهار اللي اختي بنت امي بابا تخوني وتجيبني البراني يفرت لي مسارني ويبربش في وسطه، وهي احلى على قلبها من العسل. لا والله وتعاون فيه. منها تقول لي نحب نسير اموري على كيفي، ومنها سكروه هو زاد يرتح فخار ربي. هي خليه يتسكر ويرتح فخار ربي. بعد على زوزة يهززها الواد وهي تقول العام سابق. خالي، توا الحديث كيف جا وقته ولزم ميسالش، اما الحديث كيف تقدح فيه النار به باش يلحم، مش باش يضيع المصالح ويكبر القلوب ويشمت الناس فينا. هذاك عند الناس اللي تفهم، اما مع امك الحديث ما فيهش فايده، ومن قبل مش من توا. يا عديلة بنيتي، امك طوعتها ياسر وسكت لها ياسر، يا اخي ما فهمتش روحها وعمال زايد على قدام. لله وين تحب توصل بربي؟ تكلم عاد، شبيك سكت؟ انت اللي وصلتنا لهوني تيجاني. بالمجد انا اللي وصلتك لهوني؟ ولا راك تو فرمليه في سبيطار العينين وحتى الطفلة راك ما لقيتش كيف. بنيتي، امك تخرج ابليس من سيرته. طلعت الشبع راسها ونسيت روحها ونسيت التاريخ اللي خلاه لها سي ياسين ولد اغا اللي هج لفرنسا وحتى كرت وسط. تيجاني! قال له: يا بابا، وقتاش نوليو شرفة؟ قال له: وقت اللي يموتوا كبار الحومه. كبار الحومه مازالوا حيين يا جنين، والفيلم كله مصور هوني بالطرف بالطرف. عديلة، خليني انا وخالك يعيشك. علاش؟ فاش قام؟ ولا التاريخ مش باهي للصغار؟ تاريخ يدرع خواطر الكبار يا تيجاني، مش الصغار، ويزي من التبربيش. هاكا كيف العادة والعوايد، وقت اللي نخلطوا للزبده تولي يزي يا تيجاني فيه البركه. الساعة توا جات بين عيني لقشة من الفيلم، العام اللي تولدت فيه عديلة. وقتها ما زلت نخدم في كوبانية الماء، وبعثني المعلم الله لا تربحه لزبالة بن عمار. نسيت علاش. المفيد، شاركت انا وال chauffeur وال contremaître في برشني قسمناه. انت ما زلت تعمل في stage في سوسة، ومفيدة هبطت من المانيا. شيعوني للرباط باش نوصل طرف الحمل للدار، وبقى يستناو فيا في راس الزنقة. الحصيل وروحت نهارت على غير راتب. هذوما إذا زيوة. فيهم الخير والبركة خالتي زكية. تلقاه في صحتك وشبابك يا بنيتي. رد بالك عليها راهي وخيتي، وانا توا نهيل من ثلاثة يرتاحوا سويقاتي ونجي بحذاكم نطل عليها. ما تنساش عيش بنتي باش تسلم لي على امي وتقول لها خالتي زكية تقول لي مروتك ما ننساهاش حتى نموت. واه، ما بيناتناش خالتي زكية، تي انا حاسبة روحي واحدة من البنات، شنو انا ولا جنينة؟ او كربي عالم يا بنيتي. خليني نبوسك. ما تنغصش روحك خالتي زكية، راهو ما فماش شجرة ما هبش عليها ريح، والكل يتعدى ويفوت. عسلامة تيجاني، شبيك جيت توا؟ كملت خدمتك بكري؟ في بالي عارفي خليتك في كوبانية الماء، شو عندي عرفات هوني. هات عليك تيجاني، هات عليك. تيجاني، تيجاني خذ. عسلامة تيجاني. إذا حسي عندك، حسي عندك إذا. يزي يزي انت جاني فيه البركة. قلت انت روحك يزي فيه البركة. بيت واش تحب انت؟ تحب ترتاح؟ ارتاح سيدي خويا. ارتاح يا جنينة. مادامك تعبت ارتاح ارتاح. عسلامة ستي جان. عسلامة لالا جنيد. ماشي يا اخي، ما ثم حتى الدار يرد السلام. عديل شبيكوني لاباس؟ لا لا ça va شيء، انا مش بعضي شوية كهو. فين جنين؟ جنينة لداخل تو كنت هي وخالي نبربشوا في التاريخ يا القديم يا الجديد، وانا في وسطهم كنت بدي في الربع. سمعت وما فهمت حتى شيء. الحمد لله مرتاحة من الخوات البنات الاولاد. مالا خلينا نطلع نبدل حوايجي ونحضر خدمة جنينة. شنو سي فاروق قليله ولات الخرجه؟ برا جاوب على التليفون بعد يعمل الله دليل. جنينة لاباس؟ لاباس فاروق ادخل. ما هو لاباس، شنو اللي وقع؟ هكاك. هذه قعدتك مع ستي جاني مش تحدثنا وتفاهمنا وقلنا خلي الامر يستراح حتى تبرد الحكاية شوية. انا ما كلمتوش، هو وحده جاي فرغ قلبه، فرت على راسي كرشه وروح. إيه يزي ملك يا جنينة. يزي عاد فيه البركة. الدموع تتسبب، تقول انت عندي مدة ما بكيتش، وكفرغت قلبي فرد مرة. تعرفوا أول مرة امرأة زدت زين كي تبكي. إذا اللي فيك تحب تراني ديما نغرد. إذا مخلط هكا ضحكوا بكا مع بعضه ما نخبيش عليك. إيه أمان فاروق. باهي فسخ واحسبني ما قلت شيء. فسخ اللي قلته الكل. لا عاد مش الكل، فسخ البكاء وخلي الباقي. زعما من قلبك؟ لا هكاكا مانيش باش نقول لك، فركس وحدك. يلا وراسك من قلبي. شنو اللي من قلبك سي فاروق؟ يعجبك امرأة تحفونة كيف نهابي وعندها بنية كيفك انت وتبكي؟ هذاك يسميوه عندنا الدليل العربي à l'état pur. الدليل اللي عندكم في فرنسا هذاك نتاع السينما. شنو تو؟ يا رسول الله، حتى كي نقول فيك كلمة خير باقي اسكت اسكت. حق جديدة مادامني متفكر ستي جيني مازالش صحيحة. باهي غدوة توصلنيش للمطار. ايوه شيك. مالا خلي غدوة مش وقته تو، كي نقعدوا في المطار نعملوا قهوة عندي ما نحكي لك. ماني قلت لك سي محمود ماناش نصر وحدنا. قل لي هكا نفهم. مش هذا اللي جا في مخك. اش معناتها؟ نيتي انا مقعمزه؟ لا حاشاك ما قلتش هذا. ايش اللي نفسر لك؟ هذه قاعدة نتاع ولاد صغار مش تاع شباب. جينا هاشي قاعدة نتاع عزاب باش تغرموا زمانكم. كيف ما انت كنت تغرم في زمانك وقت اللي انا كنت قد هكا، جيتش قلت لك كيفاه؟ انا اش قلت لك؟ لا قلت لك لا علاش ولا كيفاش. برا اسرح ربي يواجهك خير وليدي. شنو سي محمود؟ تسايب لي في الحبل باش انا نسايب الماء على البطيخ من جهتي؟ دويو امي توسي وتعاود الله يرحمها. اش قالت لك امك؟ قالت لي حل عينك وسكرها ما تغفلش عليه، راهو شميني ساحت في الحديث انا. خليل راهو شنو؟ سامحني سي محمود، هذه ما نجمش نقولها لك. امي الله يرحمها كانت تعرفك علاش تمشي وعلاش تجي، وقبل ما تموت قالت لي ال dossier بتاعك. امان خليل، يا خليل. صباح على خير سي محمود. صباح على خير. والله لو كان جا معمل الغالي ما نقول شيء، نبات ونصبح فيه كان لزم، راهو خير الغالي سابق عليا. اما فاروق يا عم يوسف، المزية راهو مش باش تعملها عليا انا، انت باش ترجع شوية من حق المنصف الناجي عليك، وهذا قلته بفمك مش انا. باهي يا سيدي، ولو كان يتعرض لك المنزوس اش نعمل معاه؟ راني توا نادم وناكل في صوابعي اللي ما فشيتش فيه غيري وهرسته على بلاصته. لو كان نعرفه غادي ما كنتش نطلب منك اللي طلبته، نزيد الحكاية كلها نهارين ونروح. بالله سامحني سامحني يا ولد الغالي، نورني، انا نحب نعرف علاش هذا الكل. سامحني يا عم يوسف، هذه ما نجمش نجاوبك عليها، وحتى كان تقول لي لا مانيش باش ناخذ في خاطري منك. وما تقوليش نخمم، ما عنديش الوقت باش نخليك تخمم، يا نعمل عليك يا ما نعملش. باهي يا سيدي، وبعد هالنهارين كيفاش؟ تو كيف نروح نقعدوا نتحدثوا. عايش قلت؟ ما لويتش العصا في يد الغالي باش نقوم اليوم نلويها في يد ولده. اما راك باقي ما قلتليش لو كان يتعرض لي شنو نعمل معاه؟ اللي يظهر لك الضارب والمضروب لا، نحب النهارين يتعداو على خير وما تقفش فيهم الخدمة حتى لين نرجع انا. واذا تلزيت هز تليفون كلم جنين. شنية؟ نكلم جنين اخته؟ هي تكلم جنينة وتقسى معاك. هذا كده الكلام هكا وفي الحديث. تهنى يا سيدي، بر انت ربي يوجهك خير، وانا باذن الله غدوه من 6 نتاع الصباح نكون في الوزين، وان شاء الله ما فما كان الخير. يعطيك الصحة عم يوسف. عيش. تصبح على خير. تصبح وتربح. هاي. عندي برشا ما سمعتوش يغني. ريت وليدي هكي ما يتكلمش، هاهوك كان بالعداه فرداه وساكت، حاسس بكل شيء وساكت. ومن نهار اللي روح خوه ولا عبد اخر لسانه تتلق ورجعت له شهية الغناء. نعم بابا الله يرحمه كان يغني. انا الحق ما خلطش عليه يغني، اما كنت نسمع من خالتك اسيا ونسى في الحمام يقولوا اللي هو كان يذكر مليح ويغني الملوف وصوته قوي ينطق الحجر. انا خلطت خلوط، اما خالتك اسيا مرت عمك محمود الله يرحمها كانت تحكي لي تقول لي اللي هما ما سمعوش غنى بالكل بعد موت امكم، حتى كيف كان. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم يا ربي سامحني. نهار سمعته وقتها اخر ربيع وعشية ربعة، وبالأمارة شد المهدي وفاروق في الصالة. على خاطر كان صدقني ربي الخميس اللي قبله مشاو لسيدي بالحسن، يا اخي واحد منهم كيف ما يقولوا بلبزها، غلطت في طاح في الميزان. لا الميزان هذه نعرفها في الطبقة مالا. ما يلزمش الواحد يعيش ولدي يبدل الطبقة في البلايص الكل، وخاصة في الجزء هذايا. تعرفش علاش؟ على خاطر معنا في الجزء هذا لازم يقولوه الناس الكل بصوت واحد طبقة واحدة. يعطيك الصحة. وكأنهم المسلمين يقولوا اللي هم مترصين ملمومين يد واحدة وكلمة واحدة، ولذا يلزمها تتقال بصوت واحد وطبقة واحدة. فهمت علاش توا؟ هاي مالا نعاودوها من ستر العرش مسبول علينا. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر عليه. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر عليه. والله من ورائهم ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ستر العرش مسبول عليه وعين الله ناظرة إليه، بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ماذا بيك تقعد؟ انتم باش تقتلوني. حتى انت ماكش ناقص. استنى ساعة وين هزيني؟ انا كرهبتي غادي. انت برا كرهبتك، انا تروح فاروق، يلزم ياخذ عقم الراجل، تحبوا يصبح راقد ومن بعدك تولي مشكلتنا احنا. يا اخي الله يجعلنا جرة، حاجة واحدة، أمانة توصلها لي لفرانسواز تعمل مزيان. شنو؟ هي. استناني نشوف مرتك، المرة هذه ما تنجمش تنكر، معايا خليل شاهد. أنا مانيش شاهد. هاي تصبح على خير. تصبح على خير. تصبح على خير. شاهد على شنو يا ولدي؟ عديلي فوزية عايشك، عديلي. اسمع فيا فوزية كيما قلت لك، يوسف يقف على les ateliers كيما كان قبل وكلمته تمشي، واللي ما عجبوش يشد دارو. توصيتو هنا خاصة أبو بكر، أي اللي يقول عليه الكل. باهي يعطيك الصحة، بسلامة. لا هكاكا هما يهنيو مادام التجاني ماهوش بحذاهم. وانت من جهتك هز تليفون ساعة ساعة وشوف شنو الجو في المعمل. ما نستحقش. علاش؟ على خاطر باش نبعث الهاشمي يقعد في المعمل، والهاشمي في هالامور يهنيني وزيادة. لاباس لاباس عليك، وحشناك. مازالوا دارجين على وقت دخول الخدام. برا امشي لعمك يوسف اطلب منه السماح، وهزوا البيروك طيب له خاطره كلمتين. ونكمل نطيب له قهوة. بعد شنو؟ بعد ما سمعته صاخ وذنيه وما خلتوش يحط ساقه في عتبة الإدارة. ننصحك توطي من روحك شوية وتعمل اللي قلت لك عليه. المعلمة راهي ماهيش ستي جاني، وقالتها لي بالواضح، اللي ما عجبوش يشد دارو. هو الظاهر اللي عمك يوسف مسنود سنده هي بيدها، ماهوش من مصلحتك تعديه. مازال رجل وقت دخول الخدامة. ايش قلت؟ تمشي انت ولا نمشي انا؟ اش باش نعمل؟ نمشي انا. ابو بكر تطلب منه السماح قدام الخدامة كيف ما سمعتوا الكلام قدامهم، ما كانش راهو ماهوش باش يبرد من جهتك. حاضر يالا، نكملش نبوس له سويقاته قدام الخدامة وانا صرفت. والله ايش باش نقول لك، زيادة الخير ما فيها ندم، لو كنت عملها تتهنى على بلايصتك وتطمئن. الله لا يعطينا ما يغلبنا. الله فيك، الله فيك، بارك الله فيكم. هاي ربي يعاونكم. هاي عايشكم عايشكم. اهلا اهلا بك، اهلا. عايش عايش. ما تقول الكلام. الله غالب ما جبت شيء من عندي. انا ما حبيتش نجبد لك الكلام هذا البارح على خاطر شفتك مش قد بعضك. كل سقط شنو انا تحرجت باش نكشف لك الوضعية في الوقت اللي مدربره الامور بينك وبين سي تيجاني، واللي خلاني نكون واضح معاك هو معزتك من جهة، ومن جهة اخرى خاطر انا نعرف كيفاش نفرق بين امور الخدمة والحاجات الاخرى. تجي للحق مش سي تيجاني وحده هو المسؤول على الوضعية اللي وصلها المعمل. الحسابات تقول ان الامور بدات تتوخر من مده لاباس بها. من وقتاش؟ من اللي كان عمي بيدو واقف على المعمل. الظاهر كان يخدم رعواني مع شوية تسيبه، جات الحسبة قد قد. زيد على ما شفت السوق التونسية تبدلت برشا على قبل، كثرت فيها ال concurrence ولات ذراع كعلاف. زيد الاسواق العالمية اللي ولات تتاثر على السوق في تونس. يا حسرة على الشاري بكري اللي كانت عينيه مغمضه، توا التونسي عينيه تحلت ولات قدم هكا. ايوه كيفاش صرا الوضعية نتاع المعمل؟ فاروق ما تخبيش عليا. تحب الحق ماهوش بعيد على الفلس. شنو؟ ظهر لي انا الغلط اللي ما حضرتكش مليح الخبر كي من هذا. قلبي خبيري كنت حاسه ونكذب. انا اللي مبهتني هو انت. علاش؟ كارك تفرح جنينة مش تتغشش. عجب. وشنو اللي يفرح في وضعية متاع معمل مكهب على الفلس؟ تفرح اللي عرفت الوضعية في وقت plus ou moins معقول، مش كيما تجيك الامور على غراده وقتها يمشي المعمل زيزي وتبقى تشوف بعينك ما تنجم تعمل شيء. صباح الخير. صباح الخير. ادخل ادخل وحدي ما فما حد، وربي اللي يشوفك داخله هكا يقول مسكين عويق يا حشامه، وانت تخرميد وما قالت الناس. وانت خايت شبيكي فايحه فيا على الصباح؟ مش خايل جنينة امك حذاك ولا مازالت راقده؟ اسمها جنينة يا قعره مش جنانه. ولا كاش انتو هما القعار، هلا ثم واحد يسمي جرده؟ شنو هي جرده هذه؟ تسموها انت جنينة نحن نسموها جرده. اشرب قهوة ساعة وقعد ساكته شوية، خلي الرواشك نتاعي تشد بلايصها. باهي قومي البسي حوايجك في ساعة باش ما نخلطوش مخر. قلت لي رواشك ولا ثم واحد مروشك في الدار. محسوب توا شنو نجم نعمل؟ في قداش وقت فاروق؟ ما فهمتكش. نقصد قداش مازالوا الوقت باش يمشي زيزي المعمل؟ جنين المسألة مربوطة برشا حاجات. قداش حسب التقريب؟ مش كان تخلي الامر يستراح حتى بعد ما نروحت ونقعد. نحب نعرف توا فاروق. يلزمك عام ما كثرش، عام بالمنطق الصحيح باش يمنع المعمل، مش بالرعواني اللي خدم به عمي ولا من بعده ستيجاني. ما قلت لي خير. بالعكس ما قلت لك كان خير. وفي اتجاه لندن أن يتقدموا إلى قاعة الرحيل 54. شكرا. شنو جنينة؟ باش تخليني نقوم وحدي؟ Les passagers à destination de Londres. كان جاي ليدي راني مشيت معاك. مازالت الايامات، ان شاء الله المرة الجاية. جيتك الحكاية كنا حكينا فيها قبل، ومن جملتها قلت خلي الامر يستراح حتى نمس صوت الطفلة. تيواه عالماخذه يلا فتيمه تشبيك. هو محسن مزروب ولا انت وقتاش كلمت؟ هي الايامات تطاير والشهر دخل خرج، وتبارك الله عليها قميره وعيني ما تضرها، مش صغيرة في العمر. اندادها المزمره فيهم عندها حارة حشعويناتك. غير انا بركة ولدي محسن قال منها نخلق، وقد ما كلمته على الماخذه وما عطاني الطوع كان كي جبتو على قميره. اش باش نقول لك يا لمحرزي، زيد اعطيني شوية وقت. قداش يا فاطمة؟ شنو قداش؟ يعني قداش يلزمك وقت باش تقول لها وتعملوا راي؟ هكا طقوا شقوا، راهو زواج عمر، وزواج العمر يلزمو تدبير سنين. خليني توا في اللي كلمتك على خاطره. عندك شي expert باهي ويهني، خبير تاع حسابات يا خاطر. اي حاجة اكيدة برشا. انا صار هذاك اللي اي عرفته عاد هذاك مرته حبيبتي وتجيب حذايا للصالون. لا لا ميسالش تو نكلمها انا. يعيشك يا فاضل d'accord. كيفاش؟ وراسك من نجم. وقتاش هي صار اخر الجمعة؟ باهي باهي تو نشوف كان نجمت. اي بسلامة. خذ ال dossier هذا خليه عندك، وانا خلينا نطلع نشوف numéro المرا نكلمها، وتو نبعث لك l'adresse تاع l'expert مع صافي. باهي. تمد له ال dossier هذايا من يدك ليدو. باهي. ومن بعد تطلع للمعمل تقعد غادي حتى لين يسكر، واذا ظهر التجاني تعمل لي التليفون في وقتها. حاضر لجنان. باش يكمل سرب السيد هاني جاي. حاضر عارف. مع السلامة قمر. مع السلامة عبد هات نهز عليك. يعيشك. خيرة؟ الحمد لله. وهو قالكش حاجة؟ ما قاليش. خيتي راكم قهرتوني بنات تونس الشفاعة. علي فاش قام؟ قالكش نحبك. ما قاليش. قال لك شي راكي لالة نساوين. ما قاليش. قال لك شي راكي. ما قاليش شي فرجانيه من اللي تحكي فيه. ولا شي يا عديله. تي انا حسيته مايل من ناحيتي كهو. حسيتي ومايل ما هو عليه ولا هذه ما تقضيش زاد عندك. ما شتيش بالله جنبه يوجع فيه ولا لا؟ اللي تهن جنبه ماهوش يوجع فيه. ولا بالكشي عنده الكلاوي. انسان راهو كي يبدا عنده الكلاوي يبدا يميل على اليمين وعلى اليسار، يميلوا بنادم وما شنو ولا. تو يزيدش من المقسيس نتاعك يا بنيه. بلاش تحبني نقول لك خالتي انت تموتي كان على التمسيح وعلى الكلام الفارغ وقلت لي حسيت ومايل وما حسيت. احني غادي عنا الرسمي الدغري، يا يحبك يا ما يحبك. سبحان الله شنو مايل. تو القيله قلت لي مش باش نحيها نتاع بابا ونتاع جدي. قلت والله قدعه مراو عليها الكلام. اما تجودير وقتاش ناوية تنقص فيه شوية وتتفين artiste. راك في بالي artiste وانت اللي اسمعك تقولي هكا قلت تاخذي في عدد خير مني. خايتي يعني كل عام لولا في ال beaux-arts ننجح ب mention ولا اللي يعطوا فيا في العدد مجدرين كيفي زاده. قلت لي artiste وتجودير. مش هذا الكلام، الحكاية باينة وتعيط يا بابا يامي. اليهود ناويين على مناويين، انا على حسب الفهم ويحبوا يمسحوا الحرم الشريف بعد اللي شرقوا ليه العرب الكل عينيهم غادي. يقول لك كيف يمسحوه الفلسطينيين ركايبهم تتحش وينساوهم العرب. اي خاطر العرب متفكرينهم توا سي محمود. بارح يا محمود نتفرج في الاخبار في دار ولدي، شفت شيء يحمم القلب للي الدموع هبطت وحدها من غير ما نشعر. والنبي يا محمود بالليله كاملة اللي رقدتها. يا حسرة الدنيا تبدلت والمشاميه تقلبت وكل فول ولا لاهي في نوار. فلسطين نوار شكون اسمع؟ نوار ما ليها يا فرج وما يجيبوها كان هما. قول قالها يوسف هاك العام كان ان شاء الله ربي يحيينا بخير ونخلطوا على كل نهار. استناني ساعة انا خلطت عليك انت يا اخي. وينك هالنهارين؟ حانوتك مسكره ولا واحد يعرف لك مضرب يا اخي. وين غبرت؟ استناني نجيب كرسي تو نجي نحكي لك. جي وقع في بلاصة خلينا نعمل طله لداخل. شنو احوالك اليوم يا سي بشير؟ الحمد لله يا يوسف، ابرك من النهارين اللي فاتوا والمرض والكبر، الله لا تجازيهم خير. ياك هو يا يوسف واش مازال في العمر؟ هانا نكملوا فيماتنا وبرا. لا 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 ان شاء الله بعد عمر طويل مازالت الصحة تبارك الله. اما شفت محلاك، شفت محلاك كي تخرج تسرح سويقاتك. البركة راهي مش باهيه تكمل على مرمة بنادم. هاي سايب عمك بشير وتلها بي انا. يا اخي وينك النهارين؟ انا تو كنت نحكي للفرج قلت له كان ما ظهرش من هنا للعشيه الليلة في الليل توصلني لدار نسيبك. مالا جيتك مرتين للدار، دقيت ما جاوبني حتى حد. يا اخي ما لاباس، مرتك وين؟ اشنو يا يوسف؟ كونوش متعاركين؟ لا متعاركين لا شيء يا محمود. عندها بنت اختها باش تولد باش تقعد بحذاها. هكا هو هي تمشي تقعد بحذاها اختها وانت سكر حانوتك وشد لها راسها. اشنو ناوي تتعلم؟ تحب تسيب صنعة التريسيتي وتولي قابلة؟ الله تولاك يا محمود. يا سيدي اليوم عندي 5 أيام بالحساب في المعمل. التيجاني رجعك للمعمل؟ لا ما التيجاني بخر بريحتي. انت ما هو كل ليلة جاني فاروق ولد سي المنصف للدار وقال لي بربي استناني مادامني متفكر. هو مازال هوني ولا روح؟ والله ايش باش نقول لك؟ قال على نهارين يا اخي. هو اليوم ضرب لها 6 أيام على فرد جنب. في الصباح عمل تليفون قال لي خلط الليلة في الليل. هو مش مدخل فاروق باش يرجعك المعنى؟ والله علمي علمك يا شيخ، انا بيدي مانيش فاهم حتى كعب. لما نقول لك الحق عجبتني الحكاية. شبيك راني النهار الاول قريب يدخلوا معمل بالموسيقى. كيفاش؟ التجاري بعد ما يطردك يرجعك بالهلالو؟ يا اما تيجاني قالوا تيجاني، التيجاني ولا من المغضوب عليهم. اسمعني يوسف، انا ماك تعرفني التشنشين ما نحبوش، احكي لي الحكاية من اولها. وانت ال expertise هذه فين عملتها يا جنينة؟ علاش؟ حبيت نعرف مولاه، على خاطر ظاهر فيه صاحب صنعه ومتمكن، ويظهر لي مستانس بحسابات معقدة اكثر من هذه. وفي قداش خدم لك الخدمة بربي؟ بجمعه 10 ايام؟ لا، الحكاية الكلها في قالب بعضها، ما خذيتش نهار ولا نهارين. مالا حتى ما قلتليش عليه شكون يا لجنينه، ننصحك باش تشد فيه، راهو باهي. هيا في الامان خالتي فيسا، ان شاء الله لاباس. وليد يجبر بصحتك ويعطيك ما تتمنى ويشد لك سي محمود. عايشك ربي يفضل. زعما شنو هي الحكاية يا يوسف؟ والله علمي علمك يا محمود، اللي نعرفه قلته لك والباقي علمه عند ربي وخير. وحتى سألوا خليل ولدي على خدمته قالوا ماشي فيها من هنا، انا والله ما فهمتش. كيفاش خدمته في فرنسا وهو قاعد في تونس ويقول ماشي فيها من هنا. استناني ساعة، هو ساكن بحذا مرت عمه على حسب ما فهمت انا. اي نعم سيدي ساكن بحذاهم، وما تخافش لكن نفعة بنت لمين على طوال على قصار اللي ما تدور به يقول الذيب وتعمل له كيما عملت العم. شو احوالك عم يوسف؟ يسلمك يا عايش ولدي. تو يعجبك الشيء اللي عمله فيا صاحبك؟ وشنو اللي عمل لك زاد؟ ما يقولش ولده مروح من الخدمة تاعب لازم يرتاح. لا جبيني حالة المرمى وكل ما تروح نمد لك باله وبيوش ونقول لك يلا اعمل ضربات. صحيح ما عندكش مرمى، اما تعمل لي في مرمى اللي انا كل يوم. يا اخي شنو هي المرمى اللي عملتها لك؟ ربي يسمعنا علم الخير. الليستة نتاع المرضى اللي نلقى فيها في الدار ترسيني نخوت في الرباط كل يوم. انا اليوم ما بعثت كان لعمك عبد المولى، هكا هو عبد المولى نتاع السبيسيريه اللي كان يخدم فرملي في عزيزه عثمان. ايه عرفت هذاك يا سي الطبيب كان ما في بالكش وقت اللي انت صغير انا كنت نمشي نقيمه في عز النوم في عقبات الليالي باش يجي يطل عليك وقت اللي تمرض ولا تطلع لك السخانه وبلاش ما ياخذ عليا حتى شيء، ويقول لي هذاك خليل ولدي قبل ما يكون ولدك، وانت سيادتك متقلقه على خاطر مشيت طليت عليه. جاتني تشكي من التيجانية، قالت لها زيدوني في الشهرية ولا نمشي على روحي. وانا جاتني تيجانية للحانوت قالت لي خالتي محرزية تحمش فيا باش نطلب الزيادة، وزيد تعارك في الحراس في بعضهم كان ما عجبكش. باش هرب والله. ولوش تعمل في هذا الكل؟ وانا وين نعرف عليها؟ شوف عدا مخها اش قال لها. هذيك تلقاها تغسل على الحمام، تقول لك ندرع لهم خواطرهم مالكش يقلقوا منه ويبيعوا. تحب الحكمة في يدها وبرا يا نانا، على خاطر انا اللي قلت التيجانية تخرج لبرا تتلهي بالعباد، ما عجبتهاش الحكاية. مالا جاتك تشكي من التيجانية؟ زعما اما في الحق جات على حكاية أخرى. شنو هي الحكاية؟ جات تخطب فيك المحسن ولدها. وانت اش قلت لها؟ اش عندي ما نقول لها؟ يا اخي هي جات تخطب فيا انا ولا جات تخطب فيك انت؟ يا طفل اش نقول لها كيف ترجع مرة أخرى؟ قولها تو قمر تمشي تحكي مع الحاج. يا فضيحتك شنو هالكلام تقول فيه؟ يطلع علينا هالشي؟ انت على ما حكيت لي الراجل قداش من مرة يتفاجأ بيك يحب يكلمك، يا اخي لسانه يدور في فمه وما يطوش، تقوم انت. اي نانا هذاك امه ربيته هكاكا. وانت لله كيفاش تربيت؟ انا نعرفك من اللي عمرك شهرين. شوف الطفلة كيفاش مشيت وخليتني. مايرة مش ما قلتليش لي انت تحب عبد الخالق؟ كيفاش؟ شكون قالك الحكاية هذه؟ انا نعرف. اش تعرف؟ نعرف اللي عبد الخالق يحبك. هو قال لك؟ لا انا نعرف وحدي. يعيش المهدي ما عادش تجبد معايا الحكاية هذه. باهي؟ علاش؟ على خاطر المهدي. يا مهدي مهدي اجا معايا على شولديش. برا شوف ما عادش تحب. شكون توا سي تزرع؟ ما عندي ما نقول يا فاضل. بلاصة باهية قريبة كل شيء، centre commercial فيها معناها يتعدى مليح. تبقى ما نجمش نعطيك كلمة إلا بعد ما يجي الفرنساوي ويجيب معاه ال dossier المشروع كامل، وزيد جماعتي زاد يلزمهم يطلعوا عليه، وأنا نحسبها هكا كيف ما يلزم ونعطيك الكلمة الصحيحة. يا راجل يا راجل يا اخي انا قلت لك تدخل على قطوس في شكاره، الفرنساوي يخلط الليلة لتونس، وانا تو نمس في البورصة بتاعك باش نعرف نقرا لك حسابك ولا ما يخفيكش. المشروع كبير ويلزمه تحضير، وانا ماك تعرف ما نشاركش اللي يجي، وماذا بيا نخدم مع ناس اللي نعرفهم وما خيرش من الحبيبات اللي كيفك واللي يفهموا بالغمزه، باش كيف يخلط الراجل نبداو نحركوا يده في يد خوه. وزيد ما نخبيش عليك ستة زركي، مشروع كيف هذا ما نحبوش يفلت من يديا ويمشي في كروش البراينيه. والارض يدك عليها ولا حكاية كلام وبرا؟ وهذه تفوتني يا عشيري، الارض في المكتوب والعربون مدفوع. انا ما حبيتش نتمم حتى نشاور، اذا كان عينك ندخل عليها شركة باش ما تقولش كيف المرة الاخرى. الفاضل كبر كرشه، ضرب كيف الطبل من الجهتين. ها على قداش المترو؟ 40 دينار، وانا قايل الفرنساوي ب100، يحب يقول 60 دينار مربوح على المترو وعلى اولها قبل ما ندخلوا في الصحيح يا عشيري. والسيد الفرنساوي مالي يدك منه؟ نلعبوا ستة زركي، وجيت نجم تسأل عليه في فرنسا، ولادك تبارك الله هذه ما تصعبش عليهم. شوف يا فاضل، الأرض سومها معقول والربح منها مضمون، حتى ولو مش للفرنساوي نمشي معاك. باهي. ها ما قلتليش شكون الواسطة؟ الواسطة ستي جاني. اي ستي جاني بايز، وقداش باش ياخذ؟ انا قلت نخرجوا له من المربوح 5000 على المترو، يطلع منها 250 مليون، فوحين يفرهدوا. ها مش هكا الستي جاني؟ اللي تعملوا مبروك سي الفاضل، واللي تخيطوا لي نلبس، والباقي عشيري 50-50. هو تيجاني بديت تكبر في كرشك. علاه ستة زركي؟ فاضل في قلب بعضه اعطيه 150 مليون يكفيوه، وخليه لي لأنا عندي ليه affaire هايل ياسر يريقل بيه اموره. شو تحبني نقول لك ستة زركي؟ بينك وبينه هاكا قدامك. ها اش قلت يا تيجان؟ اي وشنو المشروع اللي باش؟ خلينا في هذا ساعة تو. شنو ندخلوا شعبان في قعبان؟ يساعدوك 150 ايه ولا لا؟ يا اخي انا عمري لو يطلع صافي يدك ولا في يد سي الفاضل. ها هو الكلام اللي نحب نسمعه. هاي فاضل برا امشي شوف ضيافك انت، وخليني انا نتفاهم معاه في المشروع نتاعو. قل لي ساعة، انت ناوي تدخل بحويجه هكا في المشروع؟ انا في بالي باش نخرج من الحكاية ب 250 مليون، مع كان تزيد انت تشري من عندي الثانية اللي حكيت لك عليها، وانا ندور في حوالي شوية، قلت ندخل معاكم بوحيد مليار، ويا ربي ملك الحمد. هكا هكا، مش قلت لك ديما ما نحبش نشري السواني انا؟ يا تيجاني يا تيجاني، التحضير للمشروع مازال ياخذ برشا وقت، يحب لنا حاجة نتاع 7-8 شهور بالقليل، ومن هنا غادي عندك تبارك الله الوقت باش تنده لجدود وتشوف لك شاري للثانيه، وبقدره ربي تخلط. هيا خليكم تحكيوا في ال affaire نتاعكم، خلينا نمشي نشوف الجماعة. انا بعث لكم حاجة تشربوها ستة زركي. لا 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 يكفي فيه البركة. يقول لي ساعة وقتاش ماشي للمطار باش تستقبل الراجل؟ ساعتين اخرين مازال بكري. الفاضل تكلم تقريبا 5 مرات، قال لي جنينة مسكره ال portable يا اخي ما عنديش تكلمني. هذا الغزول نتاع حكاية المعمل اللي قالوا فاروق الكل طلع صحيح. يا اخي انت شكيت في كلامه؟ هو خالك يخلي حد في راحة، كلمة الصباح وكلمه العشية ترد المسلمة يهودية. كيفاش ثبت؟ عطيت ال dossier لل expert. واش ظهر؟ ظهر اللي قالوا فاروق الكل صحيح، خاربه من بابها لمحرابها، وطلع المعمل مكهب على الفلس. كيفاش باش تعمل تو؟ مانيش عارفه، استنى حتى يروح فاروق من فرنسا باش ما يلقى لي حل، ما كانش باش يمشي المعمل زيزي. وما قالكش علاش تعدى لفرنسا؟ اما ما كانكش بعثت الهاشمي روح بيه من المطار، كان احنا مشينا روحنا بيه. انت باش في بالي ماشية لوتيت مريم اليوم؟ ما عينيش نمشي على بكري، نرجس باش تهز امها وتتعدلي نمشي معاهم. وطيارة فاروق وخرت مرتين، الهاشمي في المطار من 6 متاع العشية. انت كي ما عينكش تمشي معايا ماكش ماشية للمطار، والله كارك مشيت لسهرية الفاضل، على الاقل راك بدلت الجو شوي. ما نحبش فاضل راهو مستدعي خالك، وانا ما نحبش نراه منظره على الاقل هالنهارين، وزيد فاروق يروح ما يلقى حد في الدار. راؤول راؤول par ici. Ça va? Pas trop fatigué? Non, non, pas du tout. Enfin, je suis en Tunisie. Comment va? Ça va? Ça va pas trop fatigué? Oh non, non, C'était pas bien du passé. tout. C'est très bien passé. Allez vite. Allez vite. سامحني سي فاروق، وخرت عليك الغالب. خويا سامحنا، بارك الله فيك. الله غالب، الله غالب سي فاروق. هاي الكرهبة من هنا، تفضل. الله غالب. ما تقوليش يا هاشم شبيه امورك مش قد بعضها اليوم؟ اش باش نقول لك سي فاروق، مخي مش عليا. قبل ما تقول لي خذ بينا طريق مغسل العروس الساعة. حاضر، الله يبارك. ايوه احكي لي تو سيدي ايش عندك؟ عندي مشكل مع الفرخ ولدي سي فاروق، مشدود بالبارح في الليل. ايش بيه؟ ايش عمل؟ عركة نتاع مفرخه في الحومه، الله يهدي شبابها ورا. باهي، هذه غدوه تفكرني فيها في المعمل، نكلم له محامي من معارفي يقف له ويفضها، هذه اذا كان ولاد عندك ما بلبزهاش اكثر من اللازم. بارك الله فيك سي فاروق، كثر خيرك. ما تقوليش شنو الجو في المعمل توا؟ هذيك الحكاية نتاع البلاد. كل مرة تعاود تحكيها ديما تعجبني نضحك عليها. والله ياسر حلوة بنينة برشا. هي ذي ما هو هذيك هو. بعد اذنكم. ليش بيها جنينة؟ علاش بيها؟ انا سالتك ولا تيجي تسال فيا؟ تضحك. العربي الامور مدردره بيناتنا شوية هناني. وعلاش؟ حكاية طويلة يا فاضل، مش وقتها. لخصها لي ما يسالش. تاخذ زوز كساوي وما تابعها وتجيني كما قلت لك غدوه الادارة نتاع المعمل وتجيب لي شهيدك معاك، وكان تلقى لي شكون يعاودك في المخزن تعمل مليح. مانيش نصدق عليك يا عبد الخالق، هذه تسقى على شهريتك اللي باش تفهموا فيها غدوه. سامحني سي فاروق، شنو باش نخدم بالضبط؟ باش تخدم الخدمة اللي خديت فيها شهيد. والخدمة هذه نظيفة؟ اش معناتها؟ معناتها باش نخدم خدمة ما نخالفش بها القانون. سامحني سي فاروق، المدة اللي عديتها ما بين المعمل والمخزن شفت فيها برشا حوايج تعملت قدامي، واني نحب نكون معاك واضح، مانيش باش نعمل كيفهم، نحب نخدم في إطار القانون. وش يحب يقول عندك القانون يا سي عبد الخالق؟ القانون ما نمدش ايدي على متاع الناس. لا، مش هذا القانون يا عبد الخالق. القانون نصوص توضعت باش تنظم حياة العباد، مش باش تمنع العباد من حطان ايديها على متاع غيرها. وانت تبارك الله عليك ما زلت صغير وتتعلم، هذا اذا تحب تتعلم. وباش تطمئن، اما 3 شهور باش تكون فيهم تحت التجربة، نجم ما تساعدش مالي المول كيما تنجم انت ما تساعدكش الخدمة. بارك الله فيك يا سي فاروق، وان شاء الله نكون عند حسن الظن. باش تكون عند حسن الظن وحد ما عنده عليك مزية. الخدمة اللي شفتها تقول انه مش هذه بقعتك. يا ربي يعينك. شنو هي الركاكة هذه؟ انت كيفاش تسيب المعمل يا ولدي؟ تشبيني يا اخي، انا سيبته جملة. انا جملة ولا تفصيل. يا فاضل اختي ونعرفها، يلزمها كبسة باهية باش تجي الاثنين. ما نقطيش الحكاية هذه بربي. عندها تو حكاية جمعة. وعلاش ما حكيتليش عليها حبر ما وقعت المشكلة؟ يا اخي ولات مشكلة في نهارين 3 وتصفى الامور وكاين ولا كاين لا صار. لا لا ستي جاني، الليلة بعد ما نكملوا وقبل ما تروح لدارك تتعدى لدار اختك، تكب على راسك وتطلب منها السماح، وغدوه تصبح في المعمل. يا فاضل علاش ما نخلوش الامر يستراح الغدوه الصباح؟ قلت لك الليلة معناتها الليلة. باهي يا سيدي، حاضر. ترى شوف حلو، خرج على الروبه يقتل. ميرسي، اما بربي بقداش تكلف لك؟ تو يجي منه واحد يجيب هديه ويقول على سومها. اش تحب تعمل؟ curiosité قاتلتني، surtout كي نشد حاجة مزيانه كيما هذه في يديا. باهي المرة الجاية كي نجيب لك هديه تو نجيب لك فاتورتها معاه، باهيش؟ ليه انت ناويلي على الفلاس يظهر لي étudiante راني زواليه. يمكن كان تجيب لي حاجة اخرى كيما هذيا وتجيب لي فاتورتها ما نبيع الكرهبه باش نخلص. هاي نرسمها جاو. اي عاد ما تخليهمش يستناو. اي نقول لكم سهره طيبة. ما قلتليش عاد علاش تعديت لباريس؟ مشكلة صغيرة تخص ال contrat، كان لازم نفضها ونقف عليها بيدي، وزيدت لهيت نفض شوية امور مع شريكتي. المرة هذه ناوي نطول في تونس. هذا خبير باهي، معناها ماكش باش تهرب علينا في ساعة. قداش ناوي تقعد؟ نويت نستقر. وامورك في فرنسا باش تعمل بها؟ اش كنت نحكي لك ملا تو؟ من جملة الحاجات اللي نظمتهم في باريس المشكلة هذه، شريكتي باش تلهب البيرو وكان لزم ساعة بالطيارة بين تونس وباريس. وشنو تعمل في تونس؟ ناوي نحل بيرو، نستغل علاقاتي ومعرفتي بالأسواق بتاع فرنسا وانجلترا باش نتوسط في معاملات تجارية. وزيد ريحة تونس خلت بلاصتها عندي كيف غبت عليها الأيام الأخرى. عجب، وما خلتش بلاصتها كي غبت عليها هالسنين الكل اللي عديتهم في فرنسا؟ ما نعرفش كيفاش الدنيا هزتني والخدمة والقراية وخلوني ننساها الوقت هذا الكل. ملا راك زادة توحشت اللي خليتهم في تونس. توا توحشت بانو قمقوم نحيلي تعب السفر وقعدي في المطار. الليل مازال طويل ونحكيو على راحتنا.